السلام عليكم. غادي نجيو دابا نكملو لو ديسان ديالنا. نكملوه نبداو باغ اكزومبل البيبان. فوالا اوتي بورت لو منيو كومبلي غير باش نشوفو الانواع د البيبان. وهذا بون انا غنعزل بوغ لي بورت دو تواليت. غادي نعزل باغ اكزومبل ان بانو سامبل عادي ما فيه حتى حاجه. 240 باش نبقاو ديما في نفس لاوتور دو لانتو، ارتفاع نفس الارتفاع في الدار كامله. و90 كتبان ليا مزيانه. دونك اوكي، كنجي هنا تنحط الباب ديالي باوف. كنلاحظ بلي ما بانت لياش الباب هنا. هذا راجع لو مود اللي حنا خدامين فيه. هذا انجينيور ستركتور ولا هذا سي دي مود جداد. بغيتي يبان لك لافيشاج اوبتيمال ديال اي حاجه حطيتيها، كدير هذا كورديناسيون. فوالا كتولي الباب كتبان. الا لاحظتوا حتى هاد جوج خطيطات اللي كانوا هنا وداكشي راه ما بقاوش. فوالا عندنا الباب ديالنا ديال 90. غنجرو هنا لهنا، غنكحزها ب10 باش نخليو للناس فين يخدموا لا شومبرون ديالهم. غادي نجيبو لا ميم بورت غنحطوها هنا. غادي نحاولو نقادو الباب مع الباب خو. فوالا غادي ناخدو هاد لي دو مور، ما كاينلاش تكون فيهم 20 بركة عليهم، غير 10 أو 15 الله يجعل شي بركة. فوالا هادشي اللي كاين بالنسبة لهنا. بالنسبة لهنا خص تكون اون بورت سبيسيال، ميمكنش تكون باب، ولكن في نفس الوقت نقدرو نحطو باب عادي. إلا لاحظتو باش نقرب هنا راه كيقسم ليا الحيط، كيعطيني يوريني السونتر ديالو. نقدرو نحطو باب عادي ومن بعد نجيو نديرو ليه اون بورت سبيسيال، يا اما تكون فيتغي يا اما تكون اون بورت سور بيفو ولا شي حاجة. هادشي غادي نشوفوه من بعد. نجيو نقادو هاد الدريجات هادو، معجبونيش هاد الفرق اللي كاين هنا مع هنا، ميمكنش. دونك نحاولو نقادوهم. باب باب باب. فوالا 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 فوالا. فين فوالا ها هي هنا. كنجيو لهاد لو منيو هذا، تكليكي وكتشوف واش الدرجة من هنا أو الدرجة من هنا، الفرق ما بيناتها وما بين الأخرى. غادي نجيو نديرو مثلا 10 سنتيمتر. فوالا ها هو قاد لنا الدريجات ديالنا، ولا تقريبا الفرق اللي هنا هو اللي هنا. معليش إلا كان شوية كتر أو شوية قل ما تيهمش. فوالا ها هو زاد قاد الدريجات مزيان. إلا بغينا أنها تكون 10 سنتيمتر دايرة على كلشي، سينو نقدرو نمشيو للقل ونشوفو شنو غادي يدير. ما خداهش بعين الاعتبار، ما دارش تغيير، ماشي مشكل. غادي نخليوه بحال هكا. توت لي مانيير هادو الدروج راهم اللي فوق راسك ملي غادي دوز، راه ماشي الدروج اللي كطلع منهم. فوالا غادي نجيو نحاولو نديرو لي زيفورتير الكبار هنا. غادي ناخدو دي فونيتر، دي بي فيتري كبار، سي دي فونيتر غناخدوهم كوليسونط. 6 فونتو 4 فونتو الله يجعل شي بركة. تكون فيها باغ اكزومبل واحد 4 مترو العرض على 2 متر و 40 ديما، والعلو ديالها من الأرض لاليج ديالها تكون 0. كنلاحظ هنا بلي عندي اون امبوست، يعني عندي شراجم فوق شراجم. هادشي هذا ما بغيتو شي، ما عندنا ما نديرو به. كنرجعو لهاد لو منيو اون اغيير، كتلقى هنا تيب دو ترافير سوبيريور مسميناهما. دونك امبوست ولا ترافير سوبيريور سي لا ميم شوز. كليكي هنا كندير 100. اوبس ها هما الشريجمات ديالي ولاو مقادين. كنرجع لهاد لو منيو تنعزل كيفاش غيكونوا هاد لي كوليسون، واش جوج في الطراف وجوج الوسط. انا جو بريفير هاد لوبسيون هادي. دونك فوالا 4 متر دو 40 0 داليج. نشوفوها اون 3 دي كيسكو سا دون. مزيانة اي سي بون. غادي نجيو لاكس ديال هاد الحيط هذا ونحطو وحيدة. فوالا نورمالمون حتى انا عندي وحدة، ولكن ربما هاد ليسباس هذا راه صغير بزاف. غادي نجيو لأوتي كوطاسيون، كليك سور كوطاسيون. كنجي تنكليك، لاحظوا معايا الكورسور كيفاش تيولي. ها هو طاك كنكليكي هنا، تنكليكي هنا ابري ان دوبل كليك فين ما كان، وهو تيعطيني فين بغيت نحط لو تريت كود ديالي. فوالا باف 840 840. غادي نكليكي على البوطون على لو تريت كود، غنكليكي عليه بالبوطون دروا
sélectionner activer outil وغادي avec le bouton ديال كونترول في الكلافيي غنبرك عليه بصبعي وغنجي بالكورسور لهنا طاك هاو كيعطيني لا ديستونس اللي كاينه من هنا لهنا طاك كيعطيني لا ديستونس اللي كاينه من هنا لهنا. هاد لوبسيون ديال لوفرتور كيعطيك الا بغيتيها كيعطيك لا لارجور بلس لا هوتور ديال لوفرتور، ما بغيتيهاش راه كاينه اون اوبسيون باش كتحيد نشوفوها من بعد هاد الساعه ماشي مهمه بزاف. 2.55 صغيره بزاف، غادي نزيد ليها واحد متر و50 متر و80 كما قلنا البارح. غادي نسيليكسيونيو هذا لا ديرنيير فوا ماشي البارح، اون سيليكسيون فين باش كنحرك هذا دو فاسون تولي عندي باغ اكزومبل 4 متر، دونك خصني متر و45. فوالا إليسا خص تكون شويه عقل وخفيف في هاد القضيه د الحساب. غادي نزيد لي كوطاسيون مثلا حتى هنا كليك هنا كليك هنا طاك طاك فوالا 5 متر و85. سي لا ميم شوز نقدر نديرها حتى هنا باغ اكزومبل هنا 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 ان دوبل كليك كنعزل فين نحطها فوالا باف. كنلاحظ ان لي تكست ديال لي كوطاسيون شويه كبار على الديسان. غادي نخلي لوتي كوطاسيون سيليكسيون اكتيف وغنجي وغندير ايديسيون سيليكسيوني توت لي كوطاسيون. لاحظ معايا لو راكورسي سي كونترول ا. هذا لو راكورسي سي ان راكورسي ويندوز غيصلح لك في ارشيكاد ولا الوورد ولا اوتوكاد ولا ما سي لا ميم شوز. فوالا وغادي نجي لهنا هاد 2.5 غادي نردها 1.5 باغ اكزومبل الله يجعل شي بركه. فوالا غير هي باش تولي اكتيف في لي هاد لو شونجمون يولي اكتيف في لي كوطاسيون اللي جايين خصني ناخذو افيك لا بيبيت كوم سا لي كوطاسيون اللي جايين غيكونوا بحال هكا تاك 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 تاك. فوالا لو تريت كود ديالي راه يمكن لي نكحزو ادغواتي غوش باش ما يكونش ان كونفلي ما بين لي كوطاسيون. الا كانوا كيقلقوني هاد لي زيكستونسيون اللي تيكونوا خارجين طوال بزاف نقدر نسيليكسيوني toutes les cotations pardon cotation actif toutes les cotations راه درت كونترول ا وغادي نجي لهنا اتوندي فين ها هو فوالا هنا وعندي هذا هو اللي كاين. غادي ندير انا غير هذا طاك صافي الله يجعل شي بركه. هادشي من بعد ديال لي كوطاسيون نقدروا غادي ندخلوا لي بارامتر ديالو من بعد وغنشوفوه وحيده وحيده. عندي 4 متر 4 متر واخا هكاك ما قنعتنيش كاين ماشي مشكل. غناخدو لا ميم اوفرتور اللي عندي هنا غادي نديرها هنا جات كبيره بيان سور. غادي نحيد 4 متر غادي ندير فيها غير 3 متر الله يجعل شي بركه. ايوا بغيتها تجي فلاكس ديال هاد ليسباس هذا اللي نورمالمون غيكون من بعد سالا مونجي طاك فوالا بقات لي 360. كنكليكي على لا فونيتر كناخد لاكس ديالها وتنحاول نجيبو مع لاكس ديال لاكوت. فوالا دابا مزيان. جو برون لا ميم فونيتر ونديرها في الجهه الاخرى نفس القضيه نشدها ونقادها مع اختها باش تجيني فلاكس. هذا غنخليها ميغ افوغل. هنا غادي ندير اون بوتيت اوفرتور اللي ماشي حتى الارض غتكون اون فونيتر نورمال نقدر نخليها كوليسونت باغ اكزومبل. فوالا نقدر نخليها كوليسونت نجيبها مع هاد 4 متر غير هي غنعطيها اون اليج نجعلها مثلا من الارض 90 سنتيم. مزيان. شحال الفرق اللي بقى عندي ما بين 2 متر و40 و 90 هي متر و50. مزيان فوالا دونك عندي شرج معادي تا هو كوليسون افيك 4 فونطون نقدر ندير فيه قل نقدر ندير فيه كثر حر. شنو اخر الدريجات قاديناهم هنا. هاد الباب هذا اون فالو بيرسوناليزي وغادي نديرو شي باب شويه ديال الدخله ما يكونش باب ديال عادي. غادي نجي دابا غادي ندير دي زوفرتور سامبل هنا
وهنا قبالة الدروج باش ميكونوش مظلمين. دونك غنجي لفونيتر، ندخل لموني فونيتر وغنجي لي فونيتر بازيك وغناخد هادي فوالا فيها 90. انا ما ندخلش في التفاصيل، غادي نجي ديريكتومون لهنا وغنحط فونيتر هنا. هادي اللي هنا غادي تكون عندها ناليج زيرو، ولا غادي نعطيو ناليج ديال 30 باغ اكزومبل، تهز من الارض وتكون فيها دو 10 وندير فيها اكثر من 90، وندير فيها 150 باش تخلطو مزيان. فوالا قاده مع لاكس ديال الدروج. جو في بروندر هاد لا ميم فونيتر هادي وندير منها جوج هنا، ناخدوها حتى لهنا، نبعدوها على الحيط 50 سنتيم ونحاولو نديرو لو سيميتريك ديالها، ديبلاسي سيميتري اي كوبي فوالا بارابور لهاد 5 متر. اوف هي طاحت في نفس البلاصة، ولو انني عندي شك انها جات قد هادي ما بين في هاد لا ديستونس هادي، مشكوك فيها. واخا ماشي مشكل هاد الساعة، حنا نديرو قضية كاع، حنا نجيو نلصقو هادي هنا ونلصقو هادي هنا ومريضنا ما عندو باس. فوالا غنجيو نشوفو هادشي هذا دابا شنو عطا. كنجي هنا الدويرة ديالنا بدات كتبدل، طون ميو مزيان. غادي نجي دابا خصني اون دال ان بلونشي لهاد الدار هادي، كنجي لوتي دال ها هو، ونورمالمون خصني عندي 3 مود دو ديسان، ان ديسان بوليغونال ليبر هكا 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 حتى نقفلها عاد كتولي عندي دالا. عندي ان مود ها هو ملي ريكتانغولير، مي لانكونفينيون ديالو انك تقدر ترسم غير دي ريكتانغل ولا دي كاري، المهم دي ريكتانغل بحال هكا. وعندي لو مود ريكتانغل اورينتي، يعني هكا هكا جر هكا هكا جر. بون هذا حتى هو ماشي هو اللي خاصني، انا خاصني نورمالمون لو مود بوليغونال، يعني نشد هاد كليكي هنا كليكي هنا كليكي هنا كليكي هنا كليكي هنا، وغنبقى غادي تابع هاد القنات كاملين حتى نساليهم باش عاد تكون عندي الدارة. انا غنوريكم ان راكورسي اللي هو لا باغيت ماجيك. لا باغيت ماجيك في لو كا ديال لا دال كتبرك على لو بوطون اسباس، لا بار ديسباس، يعني ماشي بوطون سي اون بار، لا بار ديسباس كنبرك عليها بصبعي كيولي عندي باغيت ماجيك هنا، و تنجي هنا و تنكليكي فوالا tout de suite. هو صاوب ليا لا دال ديالي، مي مالوغوزمون il n'a pas pris en considération هادو اللي هنا. علاش؟ لأنه هو اعتبر أن هذا سي ان ريكتانغول بوحدو وهذا سي ان ريكتانغول بوحدو، هادشي شغلو. غنخلي لا دال اكتيف وغادي نكليكي بالبوطون دروا، باردون بوطون دروا سيليكسيوني اكتيفي اوتي، وغنجي ونحط الكورسور ديالي هنا هاكا. كيعطيني بليزيور شوا، واش نهز ان نو ولا نردو اركي ولا نكبر لاك ولا الى اخره. لا، انا اللي محتاج هاد الساعه هي هادي، ديكالي هاد لاغيت، سيتادير هاد لاغيت هادي اللي عندي هاد اونتر هاد لي دو نو، انا غادي نجبدها. فين غادي نجبدها؟ غادي نجبدها لهنا، غادي يولي عندي هادشي كله دالي. نشوفو دابا اون 3 دي شنو غادي يعطي هادشي. فوالا عطانا اون دال مبرعه فيها الباركي كاع، هو تهلا فينا الله يعمرها دار. دونك عطانا الباركي مزيان. غنزيدو شي نقيطة أخرى، شي حاجة أخرى قبل ما نقفلو هاد الحصة هادي. شفنا الباب، شفنا الشراجم العاليين، الطوال، القصار، كوليسون. هاد الباب صراحة مكرهتش نبدلها قبل ما نقفل الحصة، نشوفو ليها شي باب يكون لائق بوغ طونبوغ. غنشوفو لها هاد الباب هذا هو. هاد الباب لافونتاج ديالو انه سي اون بورت سور بيفو، تيكون لو بيفو هنا وكدور كتحل كتسد الى اخره، كتكون زوينه. 1 متر 30
jusqu'à 1m60 على حسب شنو عندي تماك. اي توجور 240 لو مينيموم. هادي حيت الدخله نقدروا نعليوها اكثر ماشي مشكل. ما غندخلش في التفاصيل هادو حتى من بعد ونصاوبوهم. كيس كي سباس. فوالا الباب ديالي ها هي ميم 1.60. 1.60 مزيانه كبيره، الله يجعل شي بركه. فوالا بحال هكا. شوفوا شنو عطات اون 3 دي. راه حتى اون 3 دي نقدروا نحلوها، وهادشي هذا كله يقدر يتبدل ماشي مشكل. باردون. فوالا فين دايري البوني، فين دايري ها هو. واحد لو بوطون غوز، حنا نقربوا ليه مزيان باش يبان. ها هو هاد لو بوين غوز هذا اون 3 دي تقدر تشدها وتحلها واحد شي شويه او بزاف ولا حتى حر. فوالا بيان سور لي بارامتر ديالها حنا راه غنقادوهم من بعد باش تكون بلوز استيتيك كو سا. لا دال غنخليوها هكا غير هي. غناخدو اون دال جينيريك باش نتحكمو في ليبيسور ديالها. ولا عرفتي اش غادي دير؟ خليها سيدي كيف ما كانت عطينا او موان لا تيكستور كانت مهنيانه منها. فوالا. شي حاجه اخرى قبل ما نحبسو هاد الحصه. شي حاجه اخرى. وي غادي نحاولوا هاد الدروج هادو. واحد الملاحظه، الا كليكيت على ان اليمون بقى سيليكسيوني ومشيت لا فونيتر 3 دي. باردون. بغيت نشوفو غير هو. تنكليكي سور لو بوطون droit تنقول افيشي لا سيليكسيون 3 دي. تيعطيني غير الدريجات ديالي. هاد الدريجات هادو داروا لهم واحد الحاجه مزيانه في هاد الارشيكاد الاخراني، الاخرانيين كاملين اون جينيرال من 21 جو كخوا الفوق، انك تقدر كليكي هنا وتبدا ترسم في الكارد كور ديالك، سكي نيتي با بوسيبل في لي فيرسيون الاخرين. ساليت الله يجعل شي بركه. فوالا. اي بيان سور هادشي هذا راه تقدروا نبدلوا ليستيتيك ديال هذا بيان سور. ما يقدر ما يبقاش حديد، يولي غير جاج، يولي بزاف ديال الحوايج. انت كتكليكي على لي زاريت هو يل شارج باش كيقادهم لك. مثلا لاحظتي هذه هنا، انا ما قلتلوش بلي هذا غيكون محطوط هنا وهذا غيكون من هنا. بون دابا تراسا ليا الكارد كور خارج على الدروج. لا، خصو يكون فوق الدروج، بارفيتمون فوق الدروج، او لا يكون داخل بديك 5 سنتيمتر اللي حيدنا. وي دون سكا ماشي مشكل. دونك دابا حيدناه او خليناه ماشي مشكل. غنرجعو لو بلون، غتلقاه بلي تزاد. غتشوف لا 3 دي كامله افيشي تو اون 3 دي. غيبان لك لو ريد شوسي ديالك، الشريجم اللي درنا في داك لو صالون. فوالا هادشي اللي كاين هاد الساعه. جو بونس بلي بالنسبه لهاد الحصه هادي واش نحبسو واش نزيدو شي شويه. كما قال ليه زيد شي شويه. قال ليه ان لكم هيبتان. فعلا. اذا واش نزيد واش نحبس؟ غادي نزيدو شي شويه ماشي مشكل. غادي نجيو لي زوبجي نشوفو حتى لي زوبجي تا هما كومونسيغ دي زوبجي. غادي نجي لهنا. بون هذا سي لا بيبليوتيك الستاندار اللي كتكون في الارشيكاد نهار كتانستاليه. غادي نجيو لي سانيتير ونشوفو لي طواليت فيدي. شوفو طواليت عاديه هادي. فوالا ها هي طان 15 لأن 15 هو النيفو ديال الريد شوسي. 0 هو النيفو اللي غيكون محطوط عليه في الارض. مزيان كلشي هادشي مزيان الله يجعل شي بركه. غنحطوه هنا. فوالا. غادي نشوفو عندي 1 متر 20 د العرض. غنحط فيها لافابو سور كولون ولا لو شوا كيرجع ليك انت من بعد وفي الاخر ماشي. لافابو سوا سو تيب افيك ارموار لتحت كتحطو الفويطات وتحط
بزاف د الحوايج، سوا هاد لونغل عندنا ليسباس الحمد لله باش منحطوش هاد لونغل ولا هدا. بون اون فا شوازيغ هدا. لي ديمونسيون ديالو، لي ديمونسيون شنو عاطينا هنا؟ 90 من الأرض، 65 في 90، عندنا فيه 120 ديال العرض. فوالا، ونجيو نحطوه من هاد القنت هذا. كيقولك واش هادي اوفال ولا هذا، داكشي سي دي بارامتر اللي حتى هما تقدر تدخل لهم هنا وتشوف واش بغا دير ليه الروبيني ما غاديرش الروبيني. تلقى بزاف ديال الحوايج، تلقى لومبلاسمون ديال هذا واش في الطرف واش في النص واش الى اخره. اوكي، نجي طاك كنحط لافابو ديالي تماك. On va voir ce que ça va donner ça en 3D. En 3D, كيعطينا لافابو والفيسي. فوالا. شوف إلا كملنا لو ريتشوسي دابا كامل، نزيدو شي شوية، نزيدو نشوفو. بغيت هاد الحيط هذا يخرج من هنا ويخرج من هنا، يخلي لي اون بوتيت تيغاس هنا القدام اي اون بوتيت تيغاس هنا من اللور. دونك هاد الحيط غادي نخرجو هنا. هنا فيه كيعطيك لا ديمونسيون ديالو، إلا رديتو معايا البال تيعطيك لا ديمونسيون ديالو هي 4.80، وانا بغيت نزيد فيه 2 متر 50. متفقين؟ دون سكا غادي يولي عندي الحيط 2 متر 50 بلس 4.80 غتعطيني 7 متر 30. لا غادي عطاني نزيد. إلا بغيت نزيد هكا خصني نكتب 7 متر 30، وإلا كليكيت على شيفت كنضرب على ار وكنزيد لا ديستونس اللي بغيت اللي هي 2.50. باردون، مزيان اللي وقعت هاد الغلطة باش تردو بالكم انه خص الواحد يرد البال داك شيفت ما يطلقها حتى يكون عطا الار بحال هكا 2.50. فوالا هكا مزيان، حيت كنت طلقت شيفت قبل ما نطابقي لا فالور اللي بغيت. ومن هاد الجهة هادي غادي نزيد فيه واحد 3.50، نزيد متر اخر اكثر من الجهة الاخرى. دونك ناخدو من هاد لاغيط وندير هكا 3.50. فوالا. غادي ناخد هاد لا فانيت غادي اللي عندي هنا وغنجي نحطها هنا. غتقولي فانيت في الزنقة، غنقولك لا غير صبر بلاتي، غادي نجر على هادشي، غادي نرد فيها سيدي غير متر 30. فوالا. اوبس، اجي لهنا اي غادي نردها اون بي ليبر. فوالا ان سامبل ترو ما مهزوز من الارض بتا شي حاجة وفيه 2.40. فوالا. هو في الحقيقة في الحقيقة كان يجي باب كان يجي حسن، نخدم اون اوفرتور ليبر بالباب. هاد الباب هذا تكون فيه باردون ان 30 2.40، نردو بي ليبر ونجيبو مع هذا نيشان. هادشي اللي بغيت، هادشي تماما. جو في كريي اون اوتر اوفرتور هنا اللي هي فيها بلوس كو ان 30، فيها 2 متر. وغادي نجي ناخدها من هنا. غادي نجي دابا غناخد هاد لادال هادي، سوا غادي نجبدها هي حتى لعند هنا حتى لعند هذا، ونجبد هادي حتى لعند هذا، وعندي لو شوا انني نجي نكري اون دال هنا بوحدها واون دال هنا بوحدها ويكون ان ديكيسي. يعني شنو معني ديكيسي؟ يعني تكون واحد لا بوتي ان بوتي سوي، واحد العتبه صغيره غير باش الماء برا ما يدخلكش لداخل. تفاهمنا؟ حنا ما غاديش نديرو هاد الخدمه كامله، غادي نديرو على اساس انها سي اون دال على كلشي. اون فو فوار سكو سا دون اون 3D. اون 3D كتعطينا بلي عندي اون بوتيت تيراس هنا وعندي اون بوتيت تيراس هنا كنخرج لها. Voilà. Ce sera tout pour aujourd'hui.
كنشكركم. ما تنساوش الله يجازيكم بخير de vous abonner et d'activer la notification باش فيما تحط شي فيديو جديد ولا هذا تكون عندكم. Merci beaucoup.